اليوم ومن بعد الافتتاح ديال كاس افريقيا في المغرب، وبالضبط في ملعب حسن مولاي عبد الله، غادي يربح المغرب على جزر القمر ما يقارب او بمعدل 2-0. مبروك مبروك للمنتخب الوطني، حيث انه كان البيت الاول من اللاعب ابراهيم دياز اللي ماركا بيت اللي كان خرافي. هذه كرة مغربية على الهدف الأول، 1-0 دياز إبراهيم الملكي. والبيت الثاني اللي كان من الكعبي اللي حتى هو بيت اللي خرافي جدا. المنتخب المغربي يحاول، والهدف الثاني، الهدف الثاني. ألم أقل لكم إنه الكعبي، ألم أقل لكم إنه الهجومي. وطبعا كتسمى هذه المباراة هذه، نقدروا نسميوها مباراة الشرف. اول مباراة غتفتتح مع كأس افريقيا وغتلعبها الدولة اللي منظمة لهاد كأس افريقيا واللي هي المغرب طبعا، وغتربحها بهذه النتيجة هذه. صراحة ما كنتش انا متوقعهم غيربحوا ب2-0، ولكن الحمد لله. وجاي واحد الفيديو غندويو على التشكيلة ديال المنتخب الوطني في الماتش الجاي كيفاش غتكون. الا وصلت لهاد اللقطة من هاد الفيديو، دخلي معك واحد ال like و subscribe، شي commentaire زويون بحالك. نتلاقاو في الفيديو الجاي. Peace.